هذا اكو استاذ لغة انجليزية سالته، قلت له: استاذ، شنو سبب تدريس اللغة الانجليزية بالمدارس والجامعات؟ فقال: غير على مود الطلاب يتحدثون اللغة الانجليزيه. قلت له: استاذ، ما فد يوم شفت طالب يتحدث اللغة الانجليزية بسبب مدرسه او جامعه، بما فيهم انا المتحدث، درست ابتدائيه، متوسطه، اعداديه، جامعه، مجرد s الشخص الثالث، ماضي البسيط، مضارع المستمر والى اخره. بالمقابل اكو معاهد لغات تخليك تتحدث اللغة الانجليزية وبطلاقه بفترة 4 الى 6 اشهر بمبلغ 400 دولار وبضمانات. فالسبب وين؟ المشكلة بيكم كاساتذه، بالمواد، بطريقة التدريس؟ فبهت الاستاذ وقال: المشكلة وبصراحة انه كل الاسباب اللي ذكرتها من اسباب الفشل. فقلت له: استاذ، الا تشعر وزارة التربية ووزارة التعليم العالي بالعار والخجل؟ الا يشعر الكادر التدريسي بالفشل من يدرسون طلاب مواد لا تنفع ولا تضر؟ الا يشعرون بالخجل من يشوفون اعلانات معاهد اللغات شلون قاعد تخرج الناس بفترة 4 إلى 6 أشهر، بينما هم يدرسون سنين ما يعلموهم بقد الفترة اللي يعلموهم المعاهد اللغات؟ فقال: هو كل شيء بالعراق فاشل، بقى التعليم.